مؤاخذة ولا تواخذيني بهالكلمة، خالك هذا ثقيل وكتار غلبة. شو لا بده تواخذيني فيك؟ فوزية خانم. طولي بالك علي. يا حصلتي كنتي قاعدة لحالك مثل الوز المخنوقة وعيونك هيك نابقين. بعت لك الهنا يا ام زكي، شو انه يوم يومك كلامك دج. لك ايه بيناتنا فريال، في حدا بيعرفك غيري؟ انا اللي بعرفك. والله اتركينا من هالحكي، قولي لي دخلك فوزية شو صار معها؟ دخلك رجعت لجوزها التشتوش ابو بدر؟ لا اليوم كتبوا كتابة على ابو عصام. شو؟ ابو عصام؟ انكتب كتاب على ابو عصام؟ ايه ايه على ابو عصام. لك تشحيشه يا جدبه، مشان بدها ترجع لجوزها ابو بدر. وابو عصام؟ ايه ابو عصام، وشو فيها يعني؟ ما علينا، دخيلك الله يهني سعيد بسعديه. ام زكي. نعم. احكي لي عن سعاد. بالله احكي لك عن سعاد؟ بلشتي تشمتي بالعالم هلا؟ يوه، وليش لحتى اشمت فيها انا؟ ام زكي يرضى لي على اسمك، صفي النية، والله انا قصدي شريف. يعني حتى لو جواز التشحيشة، الواجب انه نروح نزورها لفوزية ونحملها بايدنا هدية، مو هيك الاصول يا بنت الاصول؟